بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، اعزائي المستمعين، اصدقاء البرنامج، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحه وبعافيه وزي الفل. في البدايه ما تنساش ان انت تصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم. ما تنساش الصلاه على الحبيب، مهمه جدا. بعد ما حضرتك صليت على الحبيب بفكرك برضو ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك اشعارات بحلقاتنا الجديده. طيب نبدا بايه؟ نبدا بالمستشار اليوتيوبر وهو رايح يقدم بلاغ للنائب العام. انت سمعتني صح، هو رايح يقدم بلاغ للنائب العام، بس مش عارف هو هيقدمه ازاي، بس اتس اوكي. يعني هو هيروح يقدم بلاغ للنائب العام. طيب هتقدم يا مستشار يا يوتيوبر بلاغ للنائب العام ضد مين؟ قال لك والله ضد محمود الخطيب. الله، طب ليه يا جدع؟ قال لك والله لانه مأجر بلطجيه تحدف طوب على قطر الزمالك يعني الخطيب مأجر بلطجيه يحدفوا طوب على القطر بتاع الزمالك اللي رايح اسوان. وقال لك بقى كفايه بقى غل وحقد يا خطيب، محدش في جمهور الاهلي بيطيقك، انت جايب النادي ورا. اما السيد اسلام صادق فقال لك ايه بقى؟ قال لك ان الاهلي بيدرس الاستغناء عن كولر. طيب ليه يا عم اسلام؟ قال لك والله بيدرس الاستغناء عن كولر بعد مونديال الانديه. طيب ايه السبب؟ قال لك والله مش بسبب النتائج او التعادل امام سيراميكا. طب يا ترى هل ترى يا سيد اسلام الاهلي عايز يعني ايه يطيح بكولر ليه؟ قال لك والله بسبب تصريحاته عن مهاجمي الاهلي. اوه ماي جاد، واو. تعال نخش على مباراة بيراميدز. عندنا النهارده مباراة بيراميدز، مباراة مهمة جدا للنادي الاهلي. الحلقة دي جايبة معايا بضحك مش عارف ليه. المهم يعني الاتحاد الكوره اختار حكم البولندي مارشينياك، وده اللي هو يعني كان حكم نهائي كاس العالم، فهو حكم مباراة النادي الاهلي مع بيراميدز. سيمون مارسينياك هذا هو الحكم. وعلى الناحية التانية عندنا مباراة بليلة مع أسوان هتكون بقيادة تحكيمية من الحكم الدولي اللذيذ الكابتن أمين عمر، وطبعا الشناوي في الفار. الشناوي ده تحس ان هو مكتوب على الزمالك، اي ماتش ليهم الشناوي على طول وانت مغمض، فالشناوي حكم للفار. تمام احنا مارشينياك وهم امين عمر والشناوي. طيب تمام ماشي اوكي. في سؤال عايز اساله لحضرتك قبل ما نخش في موضوع الحلقه، وهي الصفقات والكلام ده كله. سؤال بسيط جدا، هو الناس في نادي البليلة ليه متضايقين من فكرة نقل مباريات الاهلي من استاد السلام لملعب استاد القاهرة؟ يعني لو حد عارف سبب يقول لي، لان انا بصراحة مستغرب كمية البوستات اللي بيعملوها وكمية الكلام اللي بيكتبوه وكمية الهجوم الغير طبيعي على إدارة النادي الأهلي عشان نقلت من ملعب لملعب. يعني ايه المشكلة؟ يعني هو ببساطة شديدة حضرتك لما كنت بتنقل لأسباب عبيطة تقول لي والله القفل اللي كان موجود في الشبكة والعمل اللي تحت الأرض والحاجات الجميلة دي كلها، حد كان بيقول لك لأ ولا بتاع ولا يعني أنا ماشي اوكي. طيب تعال نخش على موضوع صفقات النادي الاهلي، ونبدأه بحاجة بسيطة جدا وسهلة جدا، وهي الصفقات اللي مش هتيجي. موضوع بسيط عشان يعني ايه حضرتك تكون عارف، فلما تسمع اي اسم من الاسامي دي اعرف انه مش جاي. طيب الصفقة الاولى وهي صفقة عمنا دانيال إفراي. هذا اللاعب مش هيجي خلاص بشكل رسمي. كولر سلم الناس في النادي الاهلي التقرير امبارح، احنا عملنا 3 حلقات امبارح، فالصبح كنت قلت لك ان الاهلي مستني التقرير، الظهر ما اتكلمتش عن الموضوع، بالليل اتكلمت عليه وقلت لك ان كل عام وانتم بخير. فالنهارده باكد عليك تاني عشان تبقى عارف الاهلي خلاص وجه الشكر للسيد دانيال إفري، وهو حر بقى يروح اي حته هو عايزها بعد عدم قناعه كولر بيه. فكده خلاص هذا الرجل يذهب حيثما يشاء، طليقا شريدا وحيدا فريها يطير في اي حته. تمام. فده اول واحد، يبقى ده كده مش جاي. طيب التاني عشان ده بتسأل عليه كل دقيقه، وهو مارسينيو.
مارسينيو. هو مارسينيو جاي، خلينا نتكلم فيه حته كده بسيطه. مبدئيا كده الاهلي حاول يجيب مارسينيو في فتره الصيف وما نجحش، حاول يجيبه في الفتره اللي احنا فيها وبرده ما نجحش. واحد يقول لي طب ليه؟ لان اللاعب غالبا ارتضى بالبقاء في النادي الياباني وقال لك والله لو هطلع على منطقه تانية وخلاص. وهم بصراحه عشان برضو نكون واضحين رضوه بشكل جامد جدا ماديا، رضوه ماديا وكمان اعلانات وبتاع، فالدنيا حلوه قوي. يعني لو هنقول هو كان بياخد 5 قروش بقى بياخد 25، فبالتالي اتراضى والدنيا حلوه. وهو عامل معاهم شغل كويس جدا، وقال لك والله حتى ليه تصريحات قال لك والله انا مبسوط في هذا النادي اللذيذ وانا مكمل ومش عارف ايه. فخلاص يبقى اقفل على عمنا مارسينيو. طيب مشاري بوف، هو الاهلي هيجيب مشاري بوف؟ لا برضو لا، مع ان في اصوات جوه النادي الاهلي بتطالب بالتعاقد معاه، بيقول لك والله ده فري ولعيب كويس وحلو وشويت وجامد ومهاري ومش عارف ايه، ولكن في خوف من الاصابه اللي كانت عنده. الناس بتقول لك والله هو كان عنده اصابه ويعني احنا رفضناه بسبب كده، هل نروح نجيبه دلوقتي ويعني نشوف الريسك؟ فمشاري بوف تقدر تقول ده مختلف شويه، يعني نقدر نقول انه 90% مش جاي، في 10% هنسيبها كده على جنب، بس هو كاختيارات مش موجود، بس حط له نسبه قليله لعل وعسى ممكن تحصل حاجه. فده مشاري بوف. طيب الاخ فينسنت ابو بكر لاعب فريق النصر السعودي وهدافه، هل هو على رادار النادي الاهلي؟ لا، على طول كده لا. طب ليه يا جدع؟ بسبب القيمه الماديه الكبيره لو انت عايز تشتريه وكمان الراتب بتاعه، وبالتالي فالموضوع مش مطروح. هو لاعب بيتكلم دلوقتي انه عنده عرض، خلي بالك، من مانشستر يونايتد وعنده عروض اوروبيه، يبقى عمنا ابو بكر مش موجود. تمام. طيب احنا كده خلصنا الاسامي اللي عليها كلام ان هي والله دي جايه ده مش عارف ايه، اوعى يا جدع. اخر واحد نختم بيه وهو امرال البرازيلي. هو امرال على طاولة النادي الاهلي، اقول لك انه كان على طاولة النادي الاهلي ولكن المقابل المادي اللي بياخده كبير، فاستبعده بس مؤقتا، ممكن تحصل فيه مفاجأة عشان بس يعني ايه نكون واضحين. الراتب بتاعه كبير ولكن هل ممكن تحدث مفاجأة؟ وارد، ولكنها مش كبيرة، بنسبة قليلة جدا. فيبقى كده حطوا جنب مشاري بوف الاتنين نسب ان هم يكونوا موجودين في الاهلي قليلة جدا ولكن مش مستحيلة. الباقيين خلاص مقفول الموضوع. طيب نروح بقى ايه للناس اللي خلصت. طب احنا خلصنا مين يا جدع؟ طمنا. واحد وهو لاعب النجم الساحلي كريستو، ده خلاص انت خلصته رسمي فهمي نظمي، خلاص ده خلص خلاص. والسيد خالد مرتجي موجود في تونس عشان يخلص خلاص كل حاجة. اللاعب انت هتديله 450,000 في السنة بجانب اضافات، يعني في بونص لو عمل مش عارف ايه، لو جاب ايه، الكلام ده كله. توقيع خلاص، الدنيا خلاص، يعني بكرة يكون موجود في مصر كشف طبي اعلان والدنيا حلوة. واحد يقول لي طب الاعلان بتاع الصفقة يبقى امتى؟ والله اعتقد بعد مباراة انبي، اعتقد يعني انت عندك بيراميدز النهارده، انبي، وبعد كده في فتره كده ممكن ان انت اعتقد هتبقى الاعلان هيبقى في الفتره دي. طيب الاهلي في الصفقه دي دفع كام؟ 350,000، يعني انت طلعت من خزنتك 350,000 وتنازلت عن 950 اللي هم كانوا بتوع السيد كوليبالي. انت قلت لهم خلاص انا مش عايز الغرامه خلاص، واديتهم 350,000 و100 وجبت عمنا كريستو. فكده كريستو خلاص مع النادي الاهلي. طيب مين تاني يا جدع خلصناه خلاص؟ وهو خالد عبد الفتاح، وده لاعب فريق سموحه الباك رايت. في ناس على فكره بتقعد تقول لي ان هو لعيب تعبان ومش احسن حاجه، ويا لا يا جدع احنا لبسنا الترماي والكلام ده كله. واحد يقول لي طب ايه رايك؟ بصراحه يعني عشان اكون امين مع سعادتك انا ما اعرفوش. الواحد يقول لي يا جدع والله ما اعرفه، ما شفتلوش ولا ماتش، انا اكيد مش متابع لمباريات سموحه فما اعرفوش. هو بالنسبه لي صفقه غامضه هتيجي وهو وحظك. بس في حته لازم تقف عندها في موضوع خالد عبد الفتاح، ايا كان مستواه
ايا كان مستواه فهو اكيد افضل من اللي عندك، يعني ده بلا شك. يعني ايا كان مستواه فهو افضل من اللي موجود عندك، بس كده. يعني مش هنحرق بنزين كتير، ايا كان مستواه فهو الافضل. انت المكان ده عندك مضروب بالنار، اللي ما عندوش ثقة واللي لسه ناشئ واللي لسه بيدور على طريقه، فالدنيا بايظة، الدنيا بايظة خالص. وبالتالي في خالد عبد الفتاح ايا كان مستواه فاكيد افضل. واعتقد انه لاعب لسه جعان كورة وعايز ان هو يعني يثبت نفسه، فاعتقد هتبقى صفقة كويسة. طيب الصفقة دي طالعة علينا بإيه؟ طالعة علينا بحسام حسن هيطلع إعارة لمدة 6 شهور، زياد طارق لمدة سنة ونص، والناس هناك كمان عايزين منك لعيبة تانية بس مش في الصفقة، يعني لعيبة تانية. يعني سموحة عايز منك أيمن أشرف أو محمد أشرف أو يعني اللي يطلع منك، يعني هم عايزين يطلعوا بحد كده ايه من الباك الشمال، وعايزين يشوفوا عمنا ايمن اشرف. فده خالد عبد الفتاح، ده خلاص تقدر تقول انه 99% خلاص موجود في الاهلي. طيب مين يا جدع تاني؟ انت دلوقتي برضو بتتكلم مع عمر فايد لاعب فريق المقاولين العرب. المقاولين ضارب في العلالي قوي، قال لك والله انا عايز 20 مليون جنيه زائد اعاره للمغربي. طب النادي الاهلي رد عليه قال لك ايه؟ قال لك والله 8 مليون جنيه واثنين اعاره. طيب الليله ماشيه ازاي؟ لسه فيها كلام شد وجذب بينك وبين المقاولين، بس انا بقول لك يعني الموضوع مش بعيد، هتخلص يعني. هيبقى ال 8 مليون تنط ل 12 مليون واثنين لعيبه، ممكن يكون المغربي واحد فيهم 6 شهور ومعاهم مثلا اي حد تاني. فده بالنسبه لي عمر فايد. عندك حساميات اعتقد سالني قال لي طب يعني احنا اما نطلع عمر فايد، يعني اما نجيب عمر فايد طلعنا المغربي احنا كده استفدنا ايه؟ ولا اي حاجه. انت طلعت احمد جبت الحاج احمد، بس كده. يعني انت ما استفدتش اي حاجه، هو اللي عندك زيه وطلعته وجبته. يعني انا مش بشوف فرق كبير ما بين عمر فايد والمغربي، اللهم الا يعني ان عمر فايد اطول كطول، كالتحامات، الحاجات دي كلها افضل شويه من المغربي، انما ككره على الارض كبتاع المغربي افضل. ولكن هي قناعات مدرب، واحد يقول لك والله انا شايف ده مش احسن حاجه، واحد تاني يجي يقول لك ايه ده عالمي، ايه يا جدع انت مشيته ازاي؟ فهي قناعات مدرب، فانت مش هتقدر تتكلم مع المدرب. انما رايي انا بقول لك احمد زي الحاج احمد، ما هما الاثنين زي بعض. اللهم الا فرق الطول، وده خلي بالك برضو مهم في حتت في مباريات افريقيه. يعني انت مثلا الطول ده بيفرق معاك في افريقيا. انت كان عندك ازمه في الحوار ده لحد ما جبت حجازي، لو تفتكر حجازي كنت عمال بقى فاكر سليف كوليبالي وعمال تعك، وبعد كده جبت الحجازي ظبط الدنيا. او لا، حجازي كان الاول وبعد كده مشي، بعد كده رحت جبت سليف كوليبالي، لانه انت بتحتاج في اوقات معينه حد يكون طوله كويس بيلعب العاب الهوا بشكل كويس فيخدمك في الكرات اللي هي ايه البلالين اللي بتتلعب عليك. فواحد زي ده اعتقد افضل من المغربي، يعني في الحته دي هو افضل. بس لو انت بتلعب قدام فرقه، وركز بقى، بتلعب قدام فرقه متكتله وهجمات مرتده، فهيعمل لك كوارث لانه مش سريع، هيعمل لك كوارث. هتقول لي يا جدع بس ده في المقاولين عامل شغل، هو في المقاولين بيلعب 3 يعني جنبه 2، فده يلحقه وده جنبه، ففاهم الموضوع مختلف. انت في الاهلي بتلعب مع 1 وفرقتك كلها بتبقى ضاغطه، فانت بيبقى عندك مساحات كبيره، فلو اتلعب عليك هيبقى في عندك مشكله. ولكنه يظل مدافع كويس جدا قابل للتطور ولسه قدامه وقت، فيعني هو مدافع كويس تقدر ان انت تجيبه وتعمل بيه شغل. طيب يبقى انت كده احنا اتكلمنا في خالد عبد الفتاح كريستو وعمر فايد، دول خلاص تقدر تقول ان هم قريبين او قاب قوسين او ادنى يكونوا موجودين في النادي الاهلي. طيب في مين تاني يا جدع بقى؟ بص بقى الباقيين اللي جاي اساميهم دي بقى ناس انت والله او لا، يعني ممكن تروح تجيبه ممكن ما تروحش. وهو مثلا شكري في سيراميكا، بيكهام في سيراميكا، دول يعني انت ممكن في مرحله ما تروح تتكلم معاهم. لسه بقى مروان عطيه، طبعا احنا اتكلمنا عليه قبل كده فمش هنعيد ونزيد في نفس الموضوع. مروان عطيه برضو انت بتحاول ان انت تخلصه، دول يعني اقرب حاجه. يعني اعتقد بقى اخر حاجه ده يعني، ودي معلومه مش عندي، وهي المهاجم. انا ما زلت حتى الان ما اعرفش مين. الكلام بقى متنطور، في ناس تقول لك والله ده مهاجم برازيلي، والله في ناس تقول لك لا والله ده افريقي.
ايا كان انا ما عنديش معلومه لا ده ولا ده، يعني مش عارف لا ده ولا ده مين فيهم اللي هيجي، لسه هنشوف مين فيهم اللي هيجي. ولكن اللي انا قلته لك ده اللي انا متاكد منه بنسبه مليون في الميه، سواء اللعيبه اللي مش جايه او اللعيبه اللي جايه او الكلام ده كله، خلاص اللي انا قلته لك ده انا متاكد منه. اما في حته المهاجم الله اعلم. في برضو حته كمان، في ناس بقى بتقول لك والله ان الاهلي هيروح لحد برازيلي تحت السن والكلام ده كله، برضو ما عنديش معلومة عنها، يعني عشان برضو يعني شفت ناس كتيرة بتتكلم عن الموضوع، ما عنديش معلومة عنها، لا اقدر انفي لك ولا اقدر ايه ااكد لك اي حاجة جاية من برازيل او جاية من بره، يعني ما عندناش معلومة قيمة اقدر اقدمها لسعادتك. اعتقد كده احنا ايه لمينا الدنيا. الصفقات بتاعت النادي الاهلي انت بتتكلم في حوالي 6 صفقات، المتوقع ان اغلبهم يخلص قبل يوم 9، في ممكن 2 ولا حاجة ممكن تفضل تكمل معاهم، بس الاغلب هيكون قبل يوم 9 هتكون مخلص والدنيا خلصانة ومية مية وكل حاجة هتكون خلصانة. ف يعني ده اعتقد كده احنا ايه قلنا كل حاجة ليها علاقة بصفقات وميركاتو النادي الاهلي، بس كده.